Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. بالنسبة لا دوزيام بارتي غادي نصاوبو بإذن الله لو ريكتو ديال ديبليون بمعنى هاد لاباج اللي عندنا في هاد المكان. هنا ندير ريدوير نبداو ايتاب باغ ايتاب. بالنسبة لا بروميير فيديو كنا صاوبنا دو باج ريكتو فيرسو ومن بعد 3 فولي ومن بعد درنا لا كولور داريير بلون. هنا ندير فيرمي ما غاديش نونجستري لو ترافاي وكاين لو دوسي اللي هو ديبليون 3 فولي ريكتو فيرسو. طلب منكم ديروا التيليشارجمون ديالو من لو سيت dialectuto.com. بالنسبه لو دوسي في وسط منو لي زيماج غادي نحتاجهم في وسط لي زيتاب ديال التوتوريال وكذلك لو فيشي اللي هو composition1.pub. هنا ندير دوبل كليك. بالنسبه لو فيشي فيه نفس لي زيتاب اللي خدمنا بالنسبه لا بروميير فيديو، فقط الشيء اللي زايد هو لو تكست غادي نحتاجوه في وسط لي زيتاب ديال التوتوريال. غادي نرجع لو ريزولتا فينال. وبالنسبه لا بارتي ريكتو غادي نبداو بهاد لو فولي اللي عندنا في هاد المكان. غندير ريدوير هنايا. اول شيء غندير لانسيرسيون ديال لي زيماج. غادي نمشي لونغلي انسيرسيون. عندنا لو جروب illustration. كليك على لو بوطون ايماج في هاد المكان بيرو ومن بعد ديبليون 3 فولي ريكتو فيرسو. فهنا ندير لا سيليكسيون ديال لي زيماج كاملين انسيري وديريكتومون لي زيماج جاو في هاد لا بارتي اللي الاسم ديالها لا تابل دو مونتاج. اون ريمارك غندير ريدوير بحال هكا. فهاد لا زون اللي عندها لا كولور غري كلير الاسم ديالها تابل دو مونتاج. بغيت نرجع لافيشاج كيما كان، فقط كليك هاد لو بوطون اللي كاين لتحت كاع على اليمين ومن بعد لافيشاج عندي بحال هكا. غادي نرجع لو ريزولتا فينال كيما قلت غادي نبداو بهاد لو فولي اللي عندنا في هاد المكان. غندير ريدوير ولي زيتاب غادي يكونوا بهاد الشكل. فغادي نمشي لونغلي اللي هو انسيرسيون. دائما في لو جروب illustration كاين اون اوبسيون اللي هي اسباس ريزيرفي بور اون ايماج. فان كليك ومن بعد بوبليشر تي افيشي هاد ليسباس اللي عندي بحال هكا. فغادي نديبلاسي هاد ليسباس غادي نجيبو في هاد المكان هنايا ومن بعد فقط نبدلو الحجم ديالو وكذلك من الاسفل تنوصل هاد النتيجه اللي عندي هنايا. فاون فوا وصلت هاد ليطاب اللي عندي هنايا بغيت نجيب هاد ليماج غادي نحطها في وسط هاد ليسباس. باش نوصل لو ريزولتا فقط كليك عادي في وسط ليماج ومن بعد نحط الكورسور في وسط ليماج. لاحظوا تيبان هاد لو بوطون كليك في وسط من هاد لو بوطون بعد نغليسي حتى نوصل لا زون هنايا. ريزولتا عندنا بهاد الشكل. في نفس الوقت مثلا بغيت نتحكم في لا زون اللي بغيتها تافيشا من ليماج. اكزومبل غندير كليك هنا في وسط ليماج اونغلي فورما ومن بعد كليك على لو بوطون اللي هو روني. لاحظوا اون فوا درت كليك عندنا لافيشاج بحال هكا. غادي نكليكي في وسط ليماج وندفع على اليمين. مثلا بغيت فقط جزء من اليد هو اللي يبان زائد هاد الصواب في هذا المكان، او ندفع على اليسار تيبقى الاختيار ديالكم. مثلا غادي نزيد ندفع واحد شويه على اليمين او بحال هكا بانت لي مزيان. من تنلقى مثلا ليماج اللي بغات او الجزء ديال ليماج اللي بغيتو يبان كليك غير في لو فيد في هذا المكان باش نكونفيرمي. الريزولتا عندنا بهذا الشكل. دائما غادي نرجع لو ريزولتا فينال من بعد ما جبنا ليماج غادي نصاوبو هذا الجزء اللي عندنا من الاسفل. غندير ريدوير وباش نوصل هذا لو ريزولتا غادي نمشي لونغلي اللي هو انسيرسيون ومن بعد دائما في لو جروب illustration عندنا لو بوطون اللي هو فورم. ان كليك ومن بعد غادي نعزل لا فورم اللي هي اليبس. فندير ديسان ديال اليبس غادي نجيبها في هذا المكان بحال هكا وغادي نفضل نحيد الكونتور ديال اليبس. فهنا غادي نعزل سون كونتور بحال هكا او ميم طون غادي نقاد فقط لا زون دو طرافاي وندفع هذه واحد شويه على اليمين تنتحصل على الشكل اللي بغيت. فبحال هكا بان لي مزيان. اون اوبسيون كاينه في وسط مايكروسوفت بوبليشر. ملاحظه انا بغيت يبان فقط الجزء، مثلا ما بغيتش يبان لا تاب دو مونتاج. كاع الاشياء اللي كاينه في لا تاب دو مونتاج ما بغيتش تبان، بغيت نكاشيها. وكذلك هذا الجزء اللي كاين في لا تاب مونتاج تنقص هذا الجزء ديال لا فورم اللي كاين في وسط لا تاب دو مونتاج ما بغيتوش يبان. لا بغيت نوصل او بغيت نابليكي هاد لوبسيون تنمشيو لونغلي اللي هو افيشاج ولاحظوا تنديكوشي بلون دو مونتاج. اون فوا تنديكوشي بحال قلتو تنكاشي كاع ديك الاشياء اللي محطوطين في لا تاب دو مونتاج. ملاحظه ماشي تسوبريماو فقط كاشي. لا بغيت نافيشيهم نعاود نكوشي تاب دو مونتاج. فبغيت الريزولتا نشوف بحال هكا. غادي نزيد ندفعها واحد شويه الفوق نبدل الحجم ديالها ونلقى لا فورم اللي بانت لي مناسبه. مثلا بحال هكا بانت لي لا فورم مناسبه هنايا. في نفس الوقت ملاحظه بغيت نبدل الكولور ديال هاد البلو ديال لا فورم. بغيت لو بلو يكون هو هاد لا كولور اللي عندي هنا. بما هاد لو بلو اللي عندي ملاحظه فين كاين الكورسور هو اللي نطبقوه على هاد لا كولور ديال هاد لا فورم. باش نوصل هاد لو ريزولتا نسيليكسيوني لا فورم نمشي لونغلي فورما لو بوطون رومبليساج وعندنا لوبسيون اللي هي اكزومبل دو كولور دو رومبليساج. لاحظوا هاد البيبات اللي كاينه هنا. فكليك ومن بعد غادي نمشي نعزل هاد اللون اللي كاين هنا. فلا كليكيت في هاد المكان هاد اللون هو اللي غادي يطبق على لا فورم. اكزومبل غندير ان كليك ريزولتا ندير لا فورم هنايا. فوصلت هاد النتيجه غادي نرجع لو ريزولتا فينال
ولاحظوا هنايا عندي البيض ما عنديش لو بلو هنايا، ففقط بوردور بلو بلو غادي ريدوير وغادي افيشي فيرسيون بي دي اف. غادي نزومي بحال هكا هنايا، غادي نزيد نزومي باش يكون واضح ليكزومبل. لاحظوا لو بلو هنايا ومن بعد عندي لو بلون في هذا المكان. فكيفاش وصلت هذا لو ريزولتا؟ فقط غير هاد لا فورم كليك باش نسيليكسيونيها، ومن بعد بوطون دروا لا فورم، ومن بعد كليك غليسي بحال هكا باش نكري اون دوزيام فورم. لاشي لو بوطون دروا ديال لا سوري، ومن بعد عندي لوبسيون بلاسي ايسي لا، ولاحظوا هنايا كوبي ايسي بمعنى غادي كري اون دوزيام فورم. عندي دو فورم هنايا، لا بروميير وتحت منها هاد الثانيه. فهاد لا دوزيام فورم غادي نعطيها لا كولور بلونش دائما، دونك لي فورما رومبليساج، ومن بعد هنايا لا كولور بلونش ريزولتا عندي بهذا الشكل بلي فلاش دو ديريكسيون. فندفع مثلا تنلقى واحد الشكل يبان لي مناسب على اليمين على اليسار. فبحال هكا بان لي مزيان عندي لا فورم زائد البوردور في هذا المكان. نرجع لو ريزولتا فينال وصاوبنا هاد الجزء اللي هو بالبيض هنايا زائد البوردور هنايا. غادي نصاوب هاد لا بوند ولا هاد لا فورم اللي عندي هنايا. ملاحظ هنا كاين دو فورم. غادي نرجع اون فيرسيون بي دي اف باش يكون واضح. لاحظوا عندنا ريكتونغل بلو بلو وريكتونغل بلو بلون هنايا. فندير ريدوير هنايا وغادي نمشي نفس المسألة انسيرسيون فورم وندير ديسان دون فورم هنايا ريكتونغل، ونصمم واحد الريكتونغل بهذا الشكل. بالنسبة لو ريكتونغل ما غاديش نعطيه الكونتور، غندير سون كونتور. ولاحظوا اون اوبسيون غادي نبدل لا كولور رومبليساج. ولاحظوا هنا كولور يوتيليزي ريسامون، بمعنى لي كولور اللي خدمت بهم هما الاخرين اللي استعملتهم تنلقاهم في هذا المكان. فهاد لا كولور لقيناها او خدمناها انطلاقا من هاد لوتي اللي هو اكزومبل دو كولور دو رومبليساج. فحاليا فقط كليك هنايا وانت تحصل على نفس اللون اللي خدمت به بهاد في وسط هاد لا فورم اللي كاينه بالبلو. فهاد الريكتونغل غادي ندفعو في هاد المكان بحال هكا، ومن الاسفل مثلا يكون بهذا الشكل عندي هنايا. بعض الاحيان بغينا نتحكموا مثلا في لا لارجور ديال الريكتونغل او في لا هوتور، غادي نقادو يكون شويه بحال هكا هنا سي بون. فكليك ولاحظوا اون اوبسيون اونغلي فورما في لو جروب لا تاي. يمكن لي نتحكم في لا لارجور، مثلا نقص لا لارجور ما تكونش جوج مثلا بزاف، بان لي 1.9 مزيان. وندفعو اليمين غير لي فلاش ديريكسيون ديال لو كلافي ندفع اتجاه اليمين بحال هكا، بانت لي شي ايجابي. في نفس الوقت بغيت ندير هاد لا فورم اللي هي بلو بلون هنايا، فنفس المنطق اللي خدمت هاد البيض اللي عندي هنايا. فكليك عادي، من بعد بوطون دروا، ومن بعد نجليسي على اليمين غير بهذا الشكل غير واحد شويه، من بعد كوبي ايسي، ومن بعد نعطيه اللون الابيض فورما رومبليساج، ومن بعد كولور بلونش في هذا المكان. ملاحظه هنايا جا من الامام وهذاك اللون الازرق جا من الخلف. فماشي مشكل، دائما هاد لا فورم اللي هي بالبلون سيليكسيوني اونغلي فورما. ولاحظوا عندنا في لو جروب اورغانيزي دو بوطون اللي هما افونسي ريكولي. فانا بغيت يكون من الخلف، كليك على ريكولي، الريزولتا عندي بهذا الشكل. فتحصلت هذه النتيجه. غادي نرجع دائما لو ريزولتا فينال. ملاحظه نخدموا بحال هكا ايتاب، نشوف ريزولتا فينال نابليكيو ليتاب تنوصلوا مثلا نصاوبوا هاد لا بارتي ديال لو ريكتو بالنسبه للديبليون. فصاوبنا هاد لو فولي، يعني تنقصد غير لي زيماج. بالنسبه لو فولي اللي كاين في الوسط درنا هاد لا فورم، ومن بعد غادي نمشيو نابليكيو ليماج هنايا، يعني تنقصد في هاد لو فولي اللي كاين هنا. فندير ريدوير، ونفس المنطق اللي خدمنا بالنسبه ليماج هادي غادي نصاوبو هاد لا زون اللي عندنا هنايا. فغادي نمشي لونغلي انسيرسيون جروب illustration، ومن بعد بوطون اسباس ريزيرفي بور اون ايماج. عندي هاد الشكل هنايا، كليك ونجليسي ونجيبو مثلا ليماج، نجيبها في هاد لو كوان وندفع اليمين حتى نوصل لهاد لو تري اللي عندي هنايا. ملاحظه بغيت نافيشي لي زيماج، فغادي نمشي لونغلي اللي هو افيشاج ونكوشي لوبسيون اللي هي بلون دو مونتاج. نفس المنطق. ملاحظه كليك على هاد ليماج، كليك على لو بوطون ونجليسي حتى نوصل لهنايا. فانا سي بون وصلت هاد لو ريزولتا. بغيت نتحكم في لا زون اللي بغيت نافيشيها ديال ليماج، كليك على ليماج، نمشي لونغلي اللي هو فورما، ومن بعد نفس لوبسيون اللي شفنا هنايا، يعني لوبسيون تنقصد غونيي ان كليك، ومن بعد كليك في وسط ليماج وغليسي حتى نلقى مثلا لا زون اللي بغيت نافيشي ديال ليماج. فبانت لي هاد لا زون مناسبه، كليك في لو فيد، ريزولتا عندي بهذا الشكل. هنا بان لي عندي واحد ليسباس على اليمين، غادي ندفع هذا واحد شويه غير بحال هكا باش تكون ليماج شاده كاع لا زون دو طرافاي ديال ديبليون. فريزولتا وصلت هاد الشيء اللي عندي هنايا. غادي نرجع لو ريزولتا فينال وغادي نخدمو لو تكست، يعني تيتر دو باراغراف فين كاين هنا الكورسور باراغراف، ومن بعد نجيبو هاد ليكريتور اللي كاين هنايا، عاد من بعد نخدمو لي زيماج اللي بقاو زائد لو تكست اللي كاين هنايا. فندير ريدوير، وبالنسبه لو تكست فقط عندي لو تكست في هاد المكان. غادي نجليسي تيتر دو باراغراف، عندنا ان باراغراف تا هو هنا غادي نجليسيه،
غادي نقادو واحد شويه بحال هكا، زائد هاد نو سيرفيس نجيبها في هاد المكان. وهاد التكنولوجيا انفورماتيك غادي نخليها من بعد، هي اللي غادي تكون في هاد لو فولي اللي كاين هنا. فقط نصاوب حاليا تيتر دو باراغراف، وهاد لو تكست اللي عندي في هاد المكان. فنسيليكسيوني تيتر دو باراغراف، غادي نفضل مثلا في لاطاي نعطيه 20 يكون كبير بواحد شويه، نجبد واحد شويه اليمين بحال هكا باش يكون واضح كامل. لو باراغراف هنا غادي نسيليكسيونيه بحال هكا، غادي نحاول نسيليكسيونيه كامل هنا سي بون. بالنسبه لا تاي غادي نفضل ما تكون 16 مثلا 14 كافيه، ونعطيه لو غرا كذلك بحال هكا. كليك في لو فيد باش نشوف لو ريزولتا. فهنا سي بون بالنسبه لو باراغراف زائد لو تيتر اللي عندي هنا. لو تيتر غادي نفضل نعطيه لا كولور ديال لو بلو هادي بهذا الشكل، فهنايا مزيان. وبالنسبه هادو نو سيرفيس غادي نجبد واحد شويه، غادي نقادها بحال هكا على اليمين، نفحها واحد شويه من الفوق، ومن بعد مازال غادي نقادوها. لاحظوا اون اوبسيون هنا، بغيت نابليكي نفس لا تاي نفس لا كولور بالنسبه نو سيرفيس نو افونتاج نو بريزونطاسيون. فغادي نسيليكسيوني كاكزومبل باراغراف، غندير دوبل كليك على reproduire la mise en forme، ولاحظوا الجمله اللي كاينه لتحت pour appliquer la mise en forme à plusieurs endroits. شنو لاستيوس؟ دوبل كليكي sur reproduire la mise en forme. يعني غندير دوبل كليك هنايا، دوبل كليك بحال هكا غير باش نعاود لا ميز اون فورم في عده اماكن، مثلا في نو افونتاج، ومن بعد هنا مشات لي غادي نحيدها، يعني باش نافيشي لو تيتر اللي بقى، ونسيليكسيوني نو افونتاج. معليش درت لا سيليكسيون ديال الجزء، من بعد ريبرودوير لا ميز اون فورم وندير لا سيليكسيون ديال نو بريزونطاسيون. فهنا سي بون عندي هادو، غادي نعاود ندير لا سيليكسيون ديالهم ونصيفطهم مثلا في اتجاه ديال اليمين بحال هكا. اون ميم طون هاد السيرفيس نقادهم، غادي نفضل نعطيهم غرا ايطاليك، كذلك هادو غرا ايطاليك بحال هكا. هنايا غادي تكون واحد شويه مع الاتجاه باش نو بريزونطاسيون تكون مثلا واضحه كامله هنايا. فالريزولتا سي بون، غادي نتفحها مثلا الفوق بهذا الشكل. مثلا عندي هاد لو فولي مزيان هنا، زائد لو باراغراف غادي نزيد نقادهم يكون طالع واحد شويه في هذا المكان هادو هنايا. ومازال واحد لو تري، لا مشات لو ريزولتا فينال لاحظوا كاين واحد لو تري هنايا، غادي نافيشي لا فيرسيون بي دي اف هنا لافيشاج. لاحظوا تيتر دو باراغراف وكاين هاد لو تري، هذا فقط اون فورم. فغادي نمشي لونغلي اللي هو انسيرسيون، دائما لو جروب illustration عندنا لو بوطون فورم، وغادي ننزل لا فورم اللي هي مثلا ريكتونغل كوان اروندي. كليك ونرسم مثلا واحد الريكتونغل بحال هكا. غادي نحيدو لا كولور ديال الكونتور سون كونتور، وتكون عنده لا كولور عاديه بالبيض بهذا الشكل اللي عندي هنا. ومن بعد نقاد هاد الاشياء، مثلا كليك بلا فلاش ديريكسيون دفع واحد شويه من الاعلى، نحاول نقاد لي سيسباسمون ما بين التيتر وما بين لو تري وما بين باراغراف كذلك ولو تري بحال هكا. فانا سي بون وصلت هاد لو ريزولتا بهذا الشكل. تندير فيريفيكاسيون مثلا هنايا مزيان. هذا لا بانت لي ندفع واحد شويه على اليمين بحال هكا مزيان كذلك. فشنو بقى لنا؟ ليماج اللي غادي تكون في هذا المكان زائد هذا المكان زائد واحد الكونتوني، يعني ايماج بلس كونتوني. تنقصد هاد لي دوز ايماج زائد هذا، ومن بعد لو تكست اللي كاين في لو بروميير فولي يعني تكنولوجيا انفورماتيك. فغادي نبداو بحال هكا، ايماج هادي زائد هادي، ومن بعد نصاوبو هادي، ومن بعد ندوزو هاد لو تيتر اللي عندنا في هاد المكان. فهنا غادي نمشي نجيب لي زيماج، ولاحظ كليك على لو بوطون باش نافيشي يعني كاع لو طرافاي بحال هكا. وبالنسبه لي زيماج غتكون ديال هاد لي سيرفور هادو، فنقاد ليماج بحال هكا يعني القياس اللي بان لي مناسب، نزيد واحد شويه في الحجم ديالها بحال هكا بان لي مناسب. فغادي نابليكي عليها دي زيفي. ليماج سيليكسيوني، غادي نمشي لونغلي اللي هو فورما افي دو ليماج، مثلا غادي نعزل اومبر، وغادي نعزل هاد لوبسيون اللي كاينه في الميليو اللي هي ديكالاج فيغ لو سونتر، ان كليك. وهنا بانت لي نموديفي لا كولور ديال لومبر، يعني بوردور دو ليماج غادي نعزل مثلا شويه بحال هاد لو كري كلير بحال هكا هنايا، مثلا بان لي مناسب هنايا. او ميم طون غادي نزيد واحد ليفي، ان كليك، ودائما في لونغلي فورما عندنا افي دو ليماج، غندخل في هاد لوبسيون يعني في هاد المكان، وتيبقى ملاحظه لو شوا ديالكم تعزلوا لي زوبسيون اللي بانلكم مناسبين. هذا فقط ان شوا بيرسونيل. فبانت لي مثلا بوردور ماركي مزيانه، فغادي نعتمد عليها وندفع شويه على اليسار غير باش تكون سونطري هنايا. فهنا سي بون.
en même temps bouton droit كليك غليسي بحال هكا وندير شيفت بلو كلافي الا بغيت ما نفقدش اتجاه يمشي مثلا ما يكونش عندي ديكالاج ومن بعد كوبي ايسي ريزولتا سي بون هنايا ومن بعد غادي نغومبلاسي هاد ليماج بهاد ليماج اللي عندي هنا فنفس لو برينسيپ كليك ومن بعد نحط كورسور هنا تيبان هذا البوطون كليك في وسط هذا البوطون نجليسي حتى نوصل ليماج فهنايا لو ريزولتا اللي وصلت ليه هو درت ان رومبلاسمون ديماج وبقيت محافظ على لي زيفي. هذه هي القوه مثلا ديال نخدم بهاد لاستوس. فوصلت هاد لو ريزولتا بقات لي فقط هاد لو كومبوزون. ملاحظه هاد التكنولوجي هنايا فين كاين ليماج بلس تيتر بلس باراغراف. فباش نوصل هاد لاستوس ملاحظه ما نديرش لانسيرسيون ديال ليماج هذا سي ان كومبوزون بمعنى غادي نمشي لونغلي انسيرسيون جروب بلوك دو كونستركسيون ولاحظوا عندنا دي كومبوزون دو باج فان كليك وعندنا بليزيور كومبوزون دو باج هنايا. لو كومبوزون اللي خدمت به هو هذا اللي عندي في هذا المكان الاسم ديالو كونفونسيون وكما كاتبين ديسبوزيسيون 2 ان كليك ولاحظوا مايكروسوفت بوبليشر تيعطينا مصاوب. شنو تنقصد مصاوب؟ ليماج زائد لو تكست زائد لو باراغراف. فاول شيء بالنسبه لهاد لو تيتر غادي نكتب تكنولوجي بحال هكا و ميم طون غادي نسيليكسيوني باراغراف ونمشي ناخذ لوتي اللي هو ريبرودوير لا ميزون فورم ان كليك باش نابليكي مثلا غادي بغيت لو تي يكون ماجوسكول بحال هكا ويكون مثلا في الميليو هنايا. نفس لو برينسيپ لو باراغراف كليك هنا سيليكسيوني او تنقصد بوطون ريبرودوير لا ميزون فورم ومن بعد نسيليكسيوني لو تكست ونعطيه ميليو هنايا. فكليك في لو فيد ملاحظه بوبليشر ميتي افيشي دي بوين بحال هكا بمعنى كاين واحد لو تكست ما باينش هنايا. بالنسبه لينا ماشي مشكل ولكن الانسان الا كان خدام شي حاجه مثلا فيحاول يرد البال لهاد لو تكست اللي عندي هنايا. بالنسبه ليماج فغادي نخدم بهاد ليماج اللي كاين هنايا ان كليك ومن بعد كليسي وحتى نوصل بحال هكا ريزولتا بحال هكا. ما ننساش بغيت نابليكي نفس لي زيفي اللي ابليكيتهم هاد ليماج وهادي فكليك ومن بعد ريبرودوير لا ميزون فورم ومن بعد كليك على هاد ليماج ريزولتا عندي بهاد الشكل. وصلت هاد ليطاب ملاحظه غادي نحاول نقاد هادو بحال هكا تكون مازال الفوق واحد شويه هاد ليماج وهادي تكونوا واحد شويه بحال هكا. نهبط هاد ليماج باش ندير واحد شويه ديال ليسباس نقاد هاد الاشياء بحال هكا لو باراغراف ومن بعد هادي مثلا نقدر نحتفظ بها غير بحال هكا بهاد الشكل هنايا سي بون عندي لو ريزولتا. فشنو باقي لي فقط لو تيتر تنقصد واحد الدقيقه غادي نقاد لافيشاج تكنولوجيا انفورماتيك زائد هاد نفس الكتابه تكنولوجيا انفورماتيك فقط هي اون ايطاليك ومن بعد عندي هاد المكان فندير ريدوير وغادي نجيب هاد لو تكست في هاد المكان. لاحظوا اون فوا جبتو لهنا ما بقاش يبان علاش غندير ريدوير حقاش هذا من الخلف وهاد ليماج من الامام. فلو تكست سيليكسيوني غادي نمشي لونغلي فورما نقول ليه افونسي ميتر اون بروميير بلان غير باش يكون لو تكست واضح بحال هكا عندي في هذا المكان. اون اوبسيون في وسط مايكروسوفت بوبليشر مثلا لو تكست سيليكسيوني غادي نعطيه البيض باش يكون واضح بحال هكا. فانا بغيت نخدم في هذا المكان ديال لو تكست لاحظوا ما باينش مزيان يمكن لي نخدم بلو زوم هنايا في لابار ديتا او يمكن لي نخدم بون اوبسيون. فهاد لو شون تكست سيليكسيوني لاحظوا في لونغلي افيشاج لو جروب زوم عندنا اون اوبسيون اللي هي اوبجي سيليكسيون بمعنى تنزومي على لوبجي اللي هو سيليكسيوني. فريزولتاتنا بحال هكا غادي نديزومي غادي نصغر واحد شويه هنايا سي بون عندي تكنولوجيا انفورماتيك نجيبها في هذا المكان ومن بعد غير هي بوطون دروا كليك كليسي هنايا ومن بعد مثلا غادي نعطيها واحد الحجم اصغر اكوي ايطاليك تكون ومن بعد نصغر الحجم ديالها مثلا 7 بحال هكا ونعطيها مثلا لالينيومون يكون ادغوات كذلك هذه الينيومون ادغوات غير باش يكونوا مقادين وندفعها واحد شويه. لاحظوا هنا درت خطا من دفعت مشات ليماج داغيغ بلون فنض البال مثلا نسيليكسيوني لو تكست بحال هكا ويكون عندي بهذا الشكل صحيح او نخدم حتى بالفلاش دو ديريكسيون ديال لو كلافيي بحال هكا يكون لو او مع لو او. اون استوس ملاحظه يمكن لي نخدم بلي ريغل فلاحظوا هنا فين كاين لا لين يمكن لي ندير كليك ونجليسي باش نافيشي اون ريغل ونتبازا على لا ريغل. ملاحظه لا ريغل ما تافيشاتش حقاش كاشها هنا ليماج اللي عندي في هذا المكان. ف بحال هكا ندفع واحد شويه مثلا. فانا سي بون وصلت عندي لو تيتر تكنولوجي كذلك تكنولوجي فغادي نصاوب هاد لا زون اللي عندي هنا هاد البيض
زائد هاد لو بلون توا ترونسبارون، هادو فقط دي فورم. فغادي نجي لانسيرسيون لا فورم، غادي نعزل ريكتونغل ونرسم ان ريكتونغل غير في هاد المكان بحال هكا. غادي نحيدو لا كولور ديال الكونتور سون كونتور ونعطيه لا كولور بلونش رومبليساج هنا الابيض. في نفس الوقت بغيت يكونوا صغير واحد شويه، لاحظوا ان لارجور غادي نقص من لا لارجور ديالو، غندير 2 هنايا 0.2 تماك 2. فهنا سي بون. وفي نفس الوقت بوطون دروا، وهنا ملاحظه شيفت غندير شيفت غير باش ما يوقعليش ان ديكالاج باش نبقى في نفس الخط. فكوبي ايسي، وهنا غادي نزيد في الحجم ديال هذا بحال هكا. غادي نعطيه اون كولور اورانج غير باش نشرح. ملاحظه بغينا نصاوبوا هذا الجزء اللي عندي هنا اللي هو ترونسبارون، فتعمدت نعطي لا كولور اورانج غير باش نشرح. اول شيء بغيتو يكون من الخلف ديال هاد لا فورم اللي هي بالبلون، فندير ريكولي ومن بعد ريكولي هنايا، لا هنا ولا كاع من الخلف كاع. فغادي ندفع هذا واحد شويه، ندير لو تيست بحال هكا. ندفعتو تعمدت دفعتو فوق البيض، ومن بعد غادي نجي البيض هنايا وهو ندير له افونسي بحال هكا. فبغيت يكون ترونسبارون، تندير بوطون دروا في وسط لورانج، ومن بعد كاين اوبسيون اللي هي فورما دو لا فورم هنايا اوتوماتيك ان كليك، وعندنا لوبسيون اللي هي ترونسبارونس. فغادي ندفع هذا، او يمكن لكم تخدموا بهاد لي بوطون اللي كاين هنايا. فعندي انا ابيرسو في هاد المكان او في هاد المكان، غادي نزيد ندفع مثلا 88 بان لي بزاف، غادي فقط نفضل يكون مثلا 80 غير بهذا الشكل بان لي مناسب. اوكي ريزولتا بحال هكا. وغادي نمشي نبدل لا كولور ديالو، ندير لا كولور بلونش غير باش يكون بهذا لو ستيل بحال هكا. اون ميم طون غادي نرجع لونغلي افيشاج وكليك على باج اونتيير غير باش نشوف لو ريزولتا ديالي، وغادي نكاشي لو بلان دو مونتاج غير باش نشوف مثلا فين نوصل هاد الاشياء بحال هكا. فبانت لي مزيان هنايا. هادي ربما مثلا تكون هابطه واحد شويه بحال هكا. هنايا سي بون. هنايا بقى لو تكست في هذا المكان اللي هو تكنولوجي انفورماتيك زائد نفس ليكريتور في هذا المكان. فغادي نمشي نجيب غير هذا هنايا، غلط ندير انولي بوطون دروا كليك وغليسي نجيبو في هذا المكان، كوبي ايسي ونعطيه لا كولور. غادي نمشي لفورما رومبليساج هاد لا كولور اللي عندنا هنايا، ومن بعد نقاد فقط الحجم ديالو. غادي نخدم بلا لارجور، نزيدو في لا لارجور، او غادي نخلي لا لارجور ديالو غير بحال هكا. وغادي نمشي نجيب هاد تكنولوجي انفورماتيك كليك غليسي هنا كوبي ايسي، نسيليكسيونيها حقاش هي عندها لا كولور بلونش، ونعطيها لا كولور هنايا هاد لو بلو اللي عندي هنايا. فغادي نزومي باش يكون واضح هاد الاشياء، وندفع بحال هكا من هاد الاتجاه هنايا. وملاحظه تعمدت هذا ما نعطيش الحجم كامل غير باش نقادو بحال هكا بلا فلاش دو ديريكسيون. ومثلا هنايا غادي ندير لا لارجور، لاحظوا تنأجوتي في لا لارجور ريزولتا عندي بهذا الشكل بحال هكا. ومازال يمكن لي نقادو بلي فلاش دو ديريكسيون من الفوق من الاسفل من التحت من الاتجاه اللي بغيت. تكنولوجيا انفورماتيك سيليكسيوني بوطون دروا هنايا خطأ، غنقول ليه انولي، لا بغيت هاد تكنولوجيا انفورماتيك بحال هكا كوبي ايسي. فنفس ليغور غادي ندير ديليت او سوبريمي، غادي نمشي نجيب هذه سهله باش نجيبها كوبي ايسي بحال هكا سي بون، ونجيبها في لا تاب دو مونتاج. وغادي نخدمها غير في هذا المكان هنايا بحال هكا، نجيبها دوب كليك. فغادي نعطيها لا كولور اللي هي هاد لا كولور بالبلو. وبالنسبه لا طاي تكون طاي يعني فقط ايطاليك، ولا طاي تكون اصغر مثلا 9 هنايا. نسيليكسيونيها بوطون دروا ومن بعد كوبيي، نجي في هذا المكان. ومن بعد لاحظوا ندير شيفت اونتري كونترول في كولي، ومن بعد شيفت اونتري كونترول في كولي. فقط درت غير شيفت اونتري فباش نوصل هاد النتيجه بحال هكا، غير باش ما يديرش واحد ليسباس كبير ما بين لي لين، ما يديرش ان سو يعني ما يكريش ان باراغراف جديد. فنقاد هاد ليسباس اللي عندي هنايا، هذا غادي ندفعو واحد شويه بحال هكا. وشنو بقى فقط ندير لو تري اللي عندي هنايا. فلو تري هذاك غادي يكون، غادي نكليكي في لو فيد، غادي نمشي لونغلي انسيرسيون لو جروب إلوستراسيون دائما بلي فورم، وعندنا هنايا ان تري ان كليك شيفت بلو كلافي غير باش يكون لو تري مقاد لالينيومون ديالو. نعطي هاد الحجم بحال هكا بحال هكا، واخا يكون كبير عليهم واحد شويه ما يكونوا في الوسط، هو عالي عليهم من الفوق ومن التحت.
ومن بعد نعطيه لا كولور انا كونتور دو فورم. هاد لو بلو اللي عندي في هاد المكان وريزولتا فينال عندي بهاد الشكل مثلا. تيبقى الاختيار ديالكم كلكم هذا تدفعوا واحد شويه على اليمين شيفت بالكلافي باش ندير سيليكسيون نديرهم بجوج نجيبهم بحال هكا كليك في لو فيد ومن بعد نمشي لونغلي افيشاج باج اونتيير وعندي لو ريزولتا هنايا. فتيبقى من بعد مثلا لو شوا هادو دير لا سيليكسيون ديالهم دفعوهم واحد شويه على اليمين تقادوا لا تاي او تبدلوا لا كولور كريزولتا فينال. عندنا هنايا لو ريكتو ديال ديبليون بلا باج او بلو فولي هنايا بلي زيماج زائد لو تكست زائد هنايا كومبوزيسيون زائد درنا لابليكاسيون ديال لي زيفي دو ستيل الى غير ذلك. بالنسبه للتروازيام فيديو بين الله غادي نصاوبوا لو فيرسو بمعنى لانتيريور ديال ديبليون.